وبشحال وما تغليش عليا. اللي كنتي هزين غير بوسه في الخد وكان. صافي هذا ما كان. علام رسول الله، ايو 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 صلاة والسلام. ما خبرتي حد؟ بغيت نخليها لك مفاجأة. غنوض نصوب لك كاس القهوة بلا شك راكي عيانه. بلاتي بلاتي. عندك عاوتاني تبدا تدوي على الفاكتورات والعام البون، راك كتعرفها دغيا كتقرص. امك هذه. ما فهمتش. زعما داكشي اللي غادي. ودابا فين خاصنا نمشيو من بعد شريف؟ المحافظة ان شاء الله. ايه ولكن العمارة عندنا محافظة. هي. وعاودك راه في الغار اللي حداك، ربطتو تما وردتو ووكلتو وراه كيرتاح، غير كون هاني. انا بغات تحني وداك الساعة انا غادي نمشي لدوارنا وانتيا سيري عند سيدك ساحة الليل. وليني عرفتي حنا شنو غادي نعطيوك؟ تعطيوني؟ غنعطيوك لاله رحيمه اللي ما قارية ما واعية، المكلخه، ما كتعرف تلبس، ما كتعرف تاكل، ما كتعرف تقرا، وليني خانزه بالفلوس. نسلكو كاع ما طلع لي عملنا انتينا هنايا. ودي حلوة والله. انا مزروبه ما عنديش القوة وما عندي. تصور ياك، تصور فيهم التعنق والبوسان ومتشاق متشاق، وانتينا عينك مقلوبين بالفرحه. عندي الشاهد والدم مقدم وزادون كيتحسب بالضوبلي. كون ما كانتش يماك طماعه واستحلتي الباب اللي تحلت لك ما كناش غنكونوا في هذه الوضعية دابا. شام الله يهديك، حتى انا كنبغيك. وكنعرف راسي دابا باش كنحس، حاسه غا بالمروريه. انا ما كنعرفكش مزيان وما باغاش نعرفك. انت كنتي مزوج باختي ماريا الله يرحمها، وماما قالت لنا ما نقربولكش وما نهضروش معاك لانك واحد الراجل خطير. السكنة، شهادة الحياة، شهادة العزوبه، شهادة الطبية، شهادة المدرسية. برد على قلبك أيها الجنس المعفون، دعني أجيب لك الطندوز، سأدزك بالخف وأضرب لك التور وأترك لك ها هنا السيول. كيفاش نقولها لك، ولكن أنا وعصام ما عمرنا ما هضرنا على المسائل العائلية ديالنا. بركة المشاكل دوزناها أنا وهو، ما كتربط معاه حتى شي علاقة. السيدة لقيتها في المدرسة فين تنخدم واحد الحالة كتأسف، هزيتها هي والبيبي ديالها وديتها للسبيطار. واش تقدري تورينا؟ الحب جحيم يطاق والحياة بدون حب جحيم لا يطاق. مالك اختي على هذا الحب اللي عمر ما حاك. الطب عنده بزاف ديال الحلول وكيتقدم، ان شاء الله يكون خير. دابا غير دير لي التحاليل واجي عندي في اقرب وقت. الله يرحم ماماك مسكينه لاله خديجة، كانت يا مانضه كتفتن كتأطر بالزين. لاله كنزه سبحان الله غير هي محطوطة مصوته، وليني شمس الضحى ما شبهت لهاش والو، شوية وصافي ياك. واش شبه ما كتشبهلهاش، ولكن البارح كرفستك بزاف، ما تديهاش عليا كنت معصبة شوية، désolée. ما كاينش مشكل. صباح الخير. صباح النور. صباح الياسمين. مشاهدينا، الضيف ديالنا السي ابراهيم شوية عيان، غادي يطلب من ولده شنو سميت ولدك؟ انس مرداس. انس مرداس غادي يجي باش نيابة على الوالد ديالو يحكي لنا قصة اللي مشتاق. قصتنا كتعاود على الربيبة اللي كانت كتغتصب من راجل امها. عباد الله خصنا نهضروا على هاد المواضيع، حيت ولا ما هضرناش عليها في الدراما ونوريو العبر والرسائل نمروها، فوقاش غنهضروا؟ عشان نبقاو نعيطوا في الراديو وكيقول الو انا وقع لي. فين غادي بها مصطفى؟ غادي غير تليه بالشهادة ديالو وتعاود ترجع، ما تخافي والو. وحده ماتت وحده غديها الحبس. شنو واقع؟ تخبي عليا والو مصطفى.